السلام عليكم، معكم سمية ديزاينر. اليوم جيت لكم فيديو جديد على القناة ودرس جديد. وقبل ما نبداو الدرس ديالنا اليوم ما تنساوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو لا فيديو وديروا جيم. والدرس ديال اليوم غنهضروا على ريغل روبير ايغري. غادي نشوفوا كيفاش غنخدموا بالمسطره، كيف غنقولوا حنا باللغه بالدارجه ديالنا، يعني كنهضر نشوفوا هذا المسطره كيف كتشوفوا معايا هنايا. هنا ملي كتبغيو تجبدوا المسطره كديروا كونترول ار. هذه الطريقه انا اللي كنخدم بها دائما، كيف كنخدم بها انا دائما بالكلافي، كنخدم بكونترول ار باش كتجبد هذه المسطره. وتقدر تجبدها، غادي نحيدوها، تقدر تجبدها من هنايا افيشاج ريغل، كدير افيشي ريغل، افيشي لي ريغل. هذا جايه مكتوبه كونترول ار. يعني من الطريقه السهله، انا دائما كنجيبو بالطريقه اللي سهله باش تسهل عليكم الخدمه، كدير كونترول ار يعني بلا ما تبقى تمشي لهنايا. يعني انا كنوريكم باش تعرفوا حتى يعني من تجبدوها الا ما عرفتوش من الكلافي تجبدوها من هنايا افيشاج. راه ديجا كتكون مكتوبه عندكم هنايا ديال ريغل، راه كتكون مكتوبه هنايا كونترول ار، كونترول بلس ار، يعني كدير كونترول ار. يعني الكلافي كتسهل عليك الخدمه. الوغ بالنسبه هاد المسطره كيفاش كنخدموها وفاش كنحتاجوها في بزاف ديال الحوايج. كنحتاجوها في الديبليون. ملي كتبغي تخدم شي ديبليون ضروري يعني كتكون هادوك البلياج ما بين صفحه وصفحه، ضروري خاصك تقسم، يعني ديك الورقه خاصك ضروري تقسمها. كنقسموها بالمسطره. وكتحتاجها في كارد فيزيت، كتحتاجها في الفلاير ملي كتبغي الفون بيردو. يعني الناس ملي كتبغي تخدم ضروري كتخلي واحد الفون بيردو من الجناب، حتى هي كتنفعنا هاد الطريقه، يعني كتبان خدمه بروفيسيونيل كيف كنقولوا. الوغ دابا هنايا عندنا هاد المسطره كيف كتشوفوا معايا. هنا لا كليكينا هنا، جرينا بلا سوغي حتى هنايا. شنو كيوقع هنا؟ كيبدا لك الزيرو من البلاصه اللي جريتي فيها نتايا هذيك المسطره. الا جريناها هنايا، نتوما جريناها هنا وطلقنا، غتعطينا زيرو، حيت انا طلقتها هنايا. من هنايا كتبدا الزيرو. انا بغيتها انا من هنايا باش تبدا الخدمه مقاده. من هنا غتبدا زيرو، وهنا كتعطيك العبار ديال مثلا انايا هاد بلون طرافاي نعطيو حنايا 22 باش تبان لينا. الا جريتها هنايا بحال هكايا غتعطي 0.22. ما غتبانش لكم، انا غادي نوريكم، غنديرها على الحد، راه هي 22. هنا عطاتنا لي بوين. ان شاء الله غنشرح لكم هاد كيفاش لي تري بوين لي تري كونتيني. حنا بغيناهم كونتيني، اوكي، يعني كتجيك هكا. ها هي 22 كتعطيكم داكشي بالتدقيق، يعني ماشي هاهي من 0.22. فوالا. كتخليها 100% باش تبان لك. دونك ملي عطيناها 0 ها هي 22، حيت ملي كتجينا تدير شيفت او راه ديجا هنا عطينا 22 في لارجور. هنا ملي كتكليكيو على البوطون دروا في لا سوري كتعطيك هذا الديمونسيون ديالها، يعني شنو بغيتي تخدم بالبيكسل ولا بالسنتيمتر ولا بالمليمتر. انا غالبا كنخدم بالسنتيمتر، يعني دائما في الخدمه تنخدم بالسنتيمتر، يعني كتعجبني انا الخدمه بالسنتيمتر. وكل واحد وحر، كاين اللي كيبغي يخدم بالمليمتر، كاين اللي كيبغي يخدم بالبيكسل، ولكن انا اغلبيه تنخدم بالسنتيمتر. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبه على هذا الشكل، وكاين على هذا الشكل، يعني كتبقاو تحكموا هكا، كتجروها هكايا. وغادي نوريكم كيفاش تبدلوا لا كولور ديالها. الا بغيتوش هاد لا كولور ديال هاد المسطره كتغيروها. فوالا. كاينه واحد النقطه هنايا، شنو ملي كتسيليكسيوني كلشي، مثلا غنسيليكسيوني انا غير هاد الجوج، شنو غندير؟
غادي نكليكي على بوطون droit وغادي ندير فيغويي. فوالا مبقاوش كيتحركوا ليا ديفيغويي كيوليو يتحركوا ليا لي غوبير. دونك هادو كيتسموا لي غوبير. هادي المسطره اللي كتشوفوا معايا، وهاد الخطوطه اللي كنجبد انا اللي جبت من هنا واللي جبت من هنايا كيتسموا لي غوبير. انا شنو غندير؟ انا مثلا بغيت كيف كنقولوا نبلوكيهم، ياك حنا كنقولوا فيغويي ولا ديفيغويي. كنسيليكسيوني كنديروا البوطون، كنكليكيو على بوطون دروا كنديروا فيغويي لي غوبير، ما كيبقاوش يتحركوا لينا. ملي كنبغيو نحركوهم عاوتاني كتكليكي على بوطون دروا كدير ديفيغويي لي غوبير، هما كيتحركوا. اون فوا كتكليكي كيعطيك داك اللون الزرق، فوالا، وكتقدر تحكم فيها. كاينه الطريقه هذه الاولى، والطريقه الثانيه كديروا كونترول 2. ملي كتبغيو ديروا فيغويي كديروا كونترول 2، ملي كتبغيو ديفيغويي كديروا كونترول الت 2. عقلوا ليها، كونترول 2 كونترول 2. هادي كونترول 2 كتسيليكسيوني كدير كونترول 2. ملي كتبغي ما كيبقاوش يتحركوا، ما كيتحركوش لينا. هادي ما درتش لها فيغويي، انا كنقدر نحركها نديها نجيبها. انا نسيليكسيوني لها وغندير كونترول 2. كاينه هاد الطريقه، او كاينه الطريقه ديال الافيشاج. الطريقه الثالثه كيف افيشاج، وكدير فين هي غوبير، كتجي هنا غوبير فيغويي لي غوبير. هاهي لقيتها. يعني كيف قلت لكم عندنا ثلاثه طرق. الطريقه الاولى كيف قلت لكم كديروا كونترول 2 كتفيغويي، ولا كتسيليكسيونيو على نعاود لكم باش تفهموا مزيان. غادي نديفيغويي لي غوبير، هما لي غوبير كاملين، غنسيليكسيونيو كلشي. الطريقه الاولى كنديروا كونترول 2، حنايا ديفيغوي درنا فيغوي، المهم بلوكينا كيف كنقولوا كونترول الت 2 ديفيغوي. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه كتسيليكسيوني كتكليكي على بوطون دروا كدير فيغويي لي غوبير، عاوتاني كتكليكي على بوطون دروا كدير ديفيغويي لي غوبير. والطريقه الاخرى اشنو كديروا؟ كتمشيو لافيشاج، كتمشيو لغوبير وكديروا فيغويي لي غوبير. عاوتاني ملي كتبغيو ديروا ديفيغويي كتمشيو لافيشاج غوبير ديفيغويي لي غوبير. فوالا، يعني انا كنعطيكم الطرق وانتم حرين. يعني الطريقه السهله هي كونترول 2 كونترول الت 2. عقلوا عليها، كونترول 2 كتفيغويي وكونترول الت 2 كدير ديفيغويي. هذه الطريقه السهله اللي كنخدم بها، وانا كنعطيكم يعني الطرق اللي بزاف الطرق باش نتوما حرين، اللي بغيتو تخدموا بها خدموا بها اللي يعجبكم. فوالا، هذه بالنسبه نسيت واحد الحاجه، بس واحد القضيه اخرى. مثلا انا بغيت نحيد هاد الخطوط يعني برزطوني، بغيت نحيدهم. مثلا شنو كنديروا ماسكي. عندنا الطريقه الاولى بحال شكل فيغوي. الطريقه الاولى كنديروا كونترول 3 في الكلافي، كونترول 3. ملي كنبغيو نرجعهم كندير كونترول الت 3 كونترول الت 3. عقلوا عليها، يعني انا كنحاول نقول لكم هكا بشويه باش نتوما تركزوا معايا وتكتبوا داكشي في عندكم، نوطيو. يعني من الاحسن تنوطيو. انايا باش تعلمت مزيان، يعني باش خديت ليكسبيريونس، انني كنت كنقيد اي حاجه والله جالها تكون معلومه بسيطه تافهه كيف كنقولوا، يعني ماشي شي حاجه كنقيدها، كنقول لا خصني نقيدها، حيت فعلا ما قيدتيش راه ما احتاجتي بزاف كتير ما غاديش تعقل عليه. خاصك ضروري تقيدو وتكتب عليه شنو ديالاش هذه كل حاجه ديالاش. يعني كنفضل انكم دائما ملي نكون كنشرح يكون حداكم الدفتر والسيرو وتقيدوا كاع هاد المعلومات
ومنين تساليو لا فيديو تمشيو تعاودوا مورايا باش هكا غادي تزيدوا تعلموا اكثر واكثر. نرجعوا للدرس ديالنا. فوالا الطريقه الثانيه شنو كنديروا بلا ماسكيو، كتجيو كتكليكو على بوطون droit في لا سوري كدير ماسكي لو روبير. عاوتاني ملي كتبغي ترجعها كتكليكي على بوطون droit كدير افيشي لو روبير. هذه الطريقه الثانيه. الطريقه الثالثه كتمشي لهنا افيشاج، راه كتطلع لكم هنايا ديال روبير، كتطلع لكم ماسكي. عاوتاني ما بغيتو ترجعوها كتمشيو افيشاج روبير افيشي لو روبير. يعني هادو الطريقه الثالثه. حتى لهنا واضحين. فوالا كيف قلنا كاينه واحد الطريقه اخرى عاوتاني بحال مثلا باش نحيد لكم هذه. انا هذه غنالينيها مع البلان طرافاي. لالينومون تنشرحوا لكم ان شاء الله حتى في درس واحد اخر، في فيديو اخر عفوا. بحال مثلا انا عندي هاد الغوبير الينيتو مع لاغيير بلان مع البلان طرافاي. شنو كندير ترانسفورماسيون. انا بغيت نهبط مثلا ب5 سنتيم، مثلا بغيت نهبط نخلي 5 سنتيم هنايا، من هنايا لهنا بغيت نخلي 5 سنتيم. كنكتب 5 وكنهبط كندير اونطري. فوالا وعطيني عبار من هنا لهنا، عطيني 5 سنتيم، يعني داكشي عبار. بغيت ثاني انا من هنا لهنا 10 سنتيم اكزومبل، غنسيليكسيوني على الغوبير وغندير ترانسفورماسيون وغادي نجي هنا وغندير 10. فوالا هو خلى ليا من هنا لهنا خلى ليا 10 سنتيم، ومن هنا لهنا خلى ليا 5 سنتيم. يعني كيجيب داكشي عبار، يعني ما عندكمش مناش تخافوا ملي تكونوا كتخدموا داكشي كيجيبو عبار اكزاكت. داكشي اللي كتعطيه في العبار اللي كتعطيه هو اللي كيعطيه لك، يعني ما كيغيرش، ماشي كيزبلو بواحد مينيم ولا ما كاينش. يعني عطيتيه 10 سنتيم تيبقى ب 10 سنتيم، عطيتيه 5 سنتيم كيبقى 5 سنتيم. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للغوبير. شنو عاوتاني اخر غادي كيف قلت لكم مثلا فلاير غادي ناخذ الفورمه ديال فلاير 14.8 على 21 على 21. حنا مثلا عندنا الفون بيردي المهم 14.8 على 21. هذه فلاير فون بيردي. انا كنزيد ضروري الفون بيردي، غير كتخلي واحد 0.5 ما بين هذا ما بين الفورما فيني، يعني كنخلي واحد 0.5. علاش؟ على حسب التقطاع، على حسب هذا من غير فون بيردي كنخليه هنا. شنو كندير؟ كناليني هذاك الغوبير مع البلان طرافاي. انا هو الينيتو. شنو غندير؟ غادي نخلي واحد 0.5. غنجي لهنا ترانسفورماسيون وغادي نخلي 0.5. دونك هنا كيف كتشوفوا الينيتيها معاها ترانسفورماسيون غنديرو بلس 0.5. فوالا يعني انا نعاود لكم دابا. هنا غادي نجبد هاد لي روبير، غنجبدها هنايا، غادي نالينيها. فوالا انا درت ليها لالينمون. هنا شنو خصك ضروري دير 0 باش يجيك داكشي اكزاكت. هنايا بار سيليكسيوني ترانسفورماسيون، هنا غادي نديرو 0.5. فوالا غادي ناخدو هادي غنالينيوها مع بلان طرافاي. غنمشيو ترانسفورماسيون. قبل ما سميتو ضروري ديرو هادي تكون هنايا 0. كديرو transformation غادي نخليه 0.5. فوالا
غنجيو بنفس الطريقة غنالينيو هنايا. علاش كناليني انايا؟ باش يجيني داك العبار اكزاكت، كنديرو مع الفورما فيني باش انا يجيني العبار اكزاكت. من نعطيه 0.5 انا غنديرو موان 0.5. علاش عطيتو موان 0.5؟ حيت هنايا كان ملي جريت هاد الغوبير عطاني العدد ديال هادي 14 فاصلة شي حاجه، يعني داك العبار انا شنو درت؟ نقصت ليه 0.5 هو باش غيعطيني هنايا العبار. هنايا غنجر هاد الغوبير غناليني حتى هوايا، غنديرو ترانسفورماسيون، غنجيو هنا غادي نديرو 0.5. ثاني هنا غنجي غنهبط غناليني مع البلان طرافاي غنديرو موان 0.5. فوالا. يعني انايا ملي غنكون كنخدم دائما تكست ولي فوطو هما اللي كنركز عليهم. اما الا كان شي حاجه في البلان في لاغيغ بلان، مثلا شي فون كي بغيت نقول فون، الا مثلا شي فون واخا يكون خارج هنا ولا هذا ماشي مشكل، ولكن بالنسبه للتكست ولا بالنسبه لي فوطو ما يفوتوش هاد. علاه مازال غنزيد انا الفون بيردو على حسب الماسيكو، حيت هادشي كيطيحو فيه بزاف ديال لي زانفوغرافيست وكيوقعو فيه مشاكل وكيصدق داكشي، كتصدق الخدمه كتمشي غير هكاك. يعني صراحه يعني الانسان ما ردش البال مشكله، يعني خاص الانسان يرد البال وديما يخلينا انا مخليه غير 0.5 مع 0.5 ديال فون بيردو هي سنتيم. وهذا الشيء ومازال يعني غتجي مزيانه، يعني الحمد لله ما غيوقع لها مشاكل لا والو. يعني مثلا التكست مثلا هذا التكست غيتكتب من هنا، غيتكتب من هنا، ما تفوتوش هاد البلاصه وما تفوتوش هنا. التكست غيتكتب من هنا ولي فوطو حتى هما ما يجيوش خارجين، حيت تقدر مع الماسيكو تقطع لك ديك التصويره ولا تقطع لك داك التكست. يعني بحال هاد المسائل يعني اللي هي بسيطه راه مهمه بزاف، يعني في الخدمه راه كتولي مشكله لا ما رديتيش ليها البال. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لي غوبير. شفنا هذا، يعني هذه بالنسبه لهذه عطيتكم اكزامبل ديال فلاير. غنشوفوا اكزامبل ديال نحيدو هاد لي غوبير، نشوفوا اكزامبل ديال ديبليون. مثلا ديبليون عندي فيها 3 فولي وعندي فورما فيها 21 على 29.7. غنديرها بيزاج. فوالا بيزاج. هنا شنو غادي ندير؟ غادي ندير ريكتانغل في نفس العبار اللي عطيتو هنايا، يعني 29.7 على 21. غناليني وغنسيليكسيوني عليه وغادي نجي هنايا اوبجي، غنجي هنا تراسي وغنجي هنا طابلو. هنا شنو بالنسبه للديبليون؟ عندنا ديبليون هذوك 3 فولي، يعني هذيك 29.7 خصك تقسمها على 3، يعني غادي تجيك هذيك 9.3 بحال هكا تقريبا. ولكن باش تجيب ديك العبار نيت اكزاكت باش ما يوقعش شي غلط ولا شي حاجه، كنجيو هنايا لو نومبر ديال لي كولون، يعني علاش الاعمده كيف كنقولوا. غادي نديرو حنا 3، غادي نديرو هنا ابيرسي باش تبان لكم. غادي نديرو هنا 3. فوالا 3، يعني عندنا هذا وهذا وهذا. ديبليون راه معروفه كيفاش كتكون ديبليون، اللي كتكون هكا مبنيه على كتكون فيها الريكتو فيرسو، كاين اللي كيدير فيها الريكتو على حسب. هي عطاتنا 9.9، هي اوتوماتيكمون عطاتك الحساب، يعني هذاك 29.7 قسمتها على 3 عطاتنا 9.9. هنايا بالنسبه للغوتير، هاد الغوتير هاد شحال بغيتي تخلي ما بين هادي وما بين هادي، فهمتي شحال بغيتي تخلي. هنا كيف كتشوفوا معنا عندنا غوتير غادي نخليو فيها 0.2. هانتوما كيف كتشوفوا معايا انا كنكليكيو اوتوماتيكمون داكشي كي بغيتي تبعد بزاف بغيتي المهم نخليها 0.2 حسن. فوالا نديرو اوكي. فوالا هي الديبليون ديالنا هي بالعبار كلشي ليه، كتسيليكسيوني عليها كامله. انا راه ما عطياش انايا الكونتور مبينش، عطيو الكونتور باش تبان لينا. من الاحسن نرجعو نديرو كريي لو روبير.
نرجعو على شكل روبير. فوالا شنو كيوقع هنايا ملي دخلينا نرجعو كريي لو روبير. فوالا هي عطاتنا شكل الروبير اللي كيكون عندنا بحال هاد لي روبير اللي كيطلعوا لنا هنايا بحال هاد الشكل. المهم ها هي كيف كتشوفوا معنا هادوك لي غوتيير اللي درنا خلينا حنايا 2 ملم 2 ملم 0.2 سنتيم هي 2 ملم. ها هي قسمنا زالينا على 3 شتي. صافي كتبدا الخدمه ديالك. هنا تقدر دير عاوتاني غوبير هنايا تخلي 0.2 ضروري هادشي ضروري تخلي تاني هنا 0.2 بالترانسفورماسيون كيف خدمت قبيله. عاوتاني هنايا تخلي 0.2 علاش باش ملي تكون خدام ما تخرجش على هاد الخط وما تخرجش على هاد الخط وما تخرجش على هاد الخط، حيت ما بين هاد الخط وهاد الخط كيف كتشوفوا معايا هنايا ما بين هاد الخط وهاد الخط هنا كيكون بلياج، كيكون هذاك كتكون هذيك الورقه متنيه، كيكون هذيك كتكون هذيك التنيه يعني باش ما يمكنش تكتب هنا التكست وغادي تجي هذيك التنيه ما غيبقاش تبان هذاك التكست غيولي ما عرفتش كيفاش غيولي غتولي ما بايناش يعني ما غتبانش خدمه يعني نقيه ما غتبانش خدمه بروفيسيونيل. علاش خلينا هاد غوتيير ديال على حساب التنيه هنا فين كتجي ديك التنيه. هذيك التنيه في الخدمه حتى هي كدير لها بحال هكايا وكترجع لي بوين باش في لامبريسيون ما كيطلعوش في لامبريسيون. هادشي اللي كتشوفوه راه ما كيطلعوش في لامبريسيون. كديرهم نقاطي غنوريك كيفاش تنقاطي. يعني كدير كونترول كا عقلوا على كونترول كا روبير ايغري تري بوينتو اوكي. فوالا ها هي عطاتنا هاد لي بوين. هادي زعما راه ديال بلياج ديال البلي كتجي هكا بلي. مرة كنرجعو كاملين لي بوين تقدر تخدم. المهم ماشي ضروري المهم يعني في لي روبير عاد هادشي ان شاء الله غنشرحو لكم من بعد كيفاش ديروا المونتاج وكيفاش ديروا لي روبير ديالكم. المهم كنحاول انني غير نوريكم الطريقه كيفاش. فوالا نرجعوها حنايا نرجعوها عاديه نديرو كنديرو تري كونتيني باش يجيكم بحال هكايا. هنا في بالنسبه لي روبير هادشي اللي كاين. غادي ندوزو للمرحله الاخرى واللي هي الكري. شنو هي كري؟ غادي نحيدو هادشي بعدا نحيدو هاد لي روبير هادشي. المهم عرفتو لي روبير المسطره كيفاش كتخدموا بها ولي روبير حتى هي. وبالنسبه حقا باقي نسيت ما قلتش لكم بغيتو تشونجي هاد لا كولور ديال لي روبير شنو كديروا كونترول كا. اما كديروا كونترول كا اما كتجيو هنا ايديسيون préférence générale. édition préférence générale. وانا كيف قلت لكم بطريقه سهله كندير كونترول كا. فوالا كتجي هنا كدير روبير ها هو لا كولور. هنا عندنا هاد لا كولور كيف كتشوفوا معنا شتي. تقدروا تغيروا لا كولور ديروا مثلا هاد لا كولور كديروا اوكي. فوالا شتي كيفاش تغير ليا اللون. غنقرب لكم يبان. فوالا كيعطيكم هاد لا كولور. عاوتاني بغيتو تشونجيو بهاد الطريقه كديروا دوبل كليك وكتبغوا ديروا لا كولور اللي بغيتو نتوما كتعطيو لا كولور اللي بغيتو نتوما وكديروا اوكي. نرجعوا لا كولور الاول ديالو صافي كنديروا اوكي. ها هو رجع لينا اللون ديالو. فوالا هادو هما بالنسبه لي روبير يعني عطيتكم تقريبا كلشي يعني بالنسبه للروبير كيفاش كنخدموا بها. بقات لينا دابا حاجه وحده اللي هي انا غنجبدها هي لا كري. انا غنجبدها من افيشاج حتى هي كدير افيشي لا كري. فوالا ها هي ديال لا كري. هاد لا كري شنو الدور ديالها شنو كيخدموا غالبا كيخدموا بها الناس اللي كيخدموا الويب يعني داكشي ديال التيبوغرافي داكشي ديال ابليكاسيون موبايل يعني هادشي اللي تيخدموا به. انا غالبا الصراحه عمرني ما خدمت بها يعني ما كنخدمش بها بزاف هادي. المهم انا نحاول انا بغيت نشرح لكم. ها مثلا هي كتعطيك هذاك لي كاري شتي مقادين
يعني الناس اللي كيبغيو يكتبوا داك التيبوغرافي داك الخط كنقولوا الخط العربي، يعني هذه كتعاونهم انهم باش يجيبوا داكشي مقاد، يعني سميتو مقاد يعني كيجي مزيان. هنا غادي ناخدو واحد الريكتانغل فوالا. اون فوا سميتو كيعطيك هكا عبار، غنعطيه شي كولور فوالا كيف كتشوفوا معايا. هنا غنديرو شيفت هنايا عندنا هاد لاكري كيف قلت لكم ما كنخدمش بها بزاف، وهنايا كيف كتشوفوا معايا عندنا هاد لي بوين يعني عندك كتحكم فيها، شتيها بالعبار ديالها، بغيتي تهبطها هكا بغيتي تهبطها هكا. وكيف كتشوفوا معايا تقدروا تهبطوا هكا تطلعوا هكا اللي بغيتو، الحجم اللي بغيتو. هنا ملي كنديرو كونترول ك كنمشيو لغوبير اونيتي، شنو كيبان لينا هنايا؟ هنا كيبان لكم هذوك المربعات فوق هذاك المربع اللي درت انايا، يعني غري اون اريير بلان. الا كليكيت درت كوشي على غري اون اريير بلان شنو غيوقع؟ غيولي هذاك الريكتونغل كيجي فوق هذاك الغري. انا نعاود يعني كندير غوبير اي غري اون اريير بلان، يعني هذاك لاغري جا في لاريير بلان. ملي كدير ديكورشي راه كيولي هو اون افون كيف كنقولوا، يجي هو الفوقاني فوالا، كيجي فوق هذاك الريكتونغل ولا اي فورم عطيتيه ولا التكست ولا. انا راه غندير شي فوالا شتي. صافي ملي انا كي قلت لكم ما كنخدمش بيه بزاف، ملي كتبغيو تحيدوها كتمشيو لافيشاج وكديروا ماسكي لا غري، ولا كديروها بالكلافي كونترول اف 7 كونترول اف 7 كتحيد كونترول اف 7 كتبان لينا فوالا. هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه، استفدتوا من المسطره واستفدتوا من غوبير ومن الكري وما تنساوش تشاركوا في القناه وتبارطاجيو لا فيديو. وكنتمنى تكون يعني هادشي انا كنعطيكم درس على شنو هو الالستراتور. انا مازال ما دخلناش يعني في التصميم ديال لي كارت فيزيت فلاير وداكشي، ما بغيتش نبدا لكم بهادو، خاصكم حتى تعرفوا على البرنامج ديال ادوب الستراتور، تعرفوا عليه مزيان حتى توليو تحفظوه. يعني اون فوا يعني ضروري خاصكم تحفظوا هادشي مزيان عاد تخدموا مثلا بكاد فيزيت ولا فلاير. ما تجيوش من الديبار تعلموا الكونسيبسيون ديال الفلاير الا ما كنتوش كتعرفوا هادو، راه ما يمكنش تخدموا. يعني غتبقاو ديما تقولوا هذه ديالاش، هذه شنو، هذه لاش كتصلح، هذه لاش كتصلح. يعني ضروري خاص بغيت نبدا لكم بهاد الدروس ديال البرنامج ديال ادوب الستراتور اللي هو سي سي 2007، تعرفوا شنو هو وتعرفوا كل حاجه علاش كتخدم، يعني كل حاجه والدور ديالها شنو هي. عاد ديك الساعه ندوزو ان شاء الله تصميم ديال كارت فيزيت وديال فلاير ديال دي بليون بانو كلشي، وكيفاش نديرو المونتاج، كيفاش نديرو لا سيباراسيون ديال لي كولور. يعني غنعطيكم كلشي ان شاء الله. المهم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، يلا السلام عليكم.